مرحبا بكم في مصنع ألواح الخليج تكنوبون. صدر في الأشهر الأخيرة الماضية قرار مهم جدا من الدفاع المدني بوقف الكلادينج الغير مقاوم للحريق والمستعمل في تكسية واجهات المباني داخليا وخارجيا. وفيما يلي سنقوم بتجربة عملية بسيطة توضح كيفية فحص المنتج ما إذا كان مقاوم للحريق أم لا، علشان الناس تقدر تميز بين أنواع الكلادينج ومعرفة ما إذا كان المنتج مقاوم أو غير مقاوم. إحنا النهاردة بتجربة عملية بسيطة بنوضح الفرق بين أنواع الكلادينج وإزاي نقوم بفحصها. النوع الأول هو نوع الكلادينج الحشوة الداخلية من ال LED البولي إيثيلين اللي هو البلاستيك، ودي حشوة قبل الاشتعال بسرعة. النوع الثاني اللي هو البي 1 ودي حشوة هيدروكسيد مغنيسيوم، بتاخد جزء صغير من ال LED وبناء على الجزء اللي بيضاف ده بتتحدد قدرة المنتج للمقاومة. إذا زاد ال LED بتقل، وإذا قل ال LED بتزيد قدرته على المقاومة. النوع الثالث وده النوع الحصري المنتج داخليا في المملكة لأول مرة لدى مصنع ألواح الخليج تكنوبون. النوع ده اسمه A2 الحشوة الداخلية، حشوة طبيعية 100%. بغض النظر عن اللي بيقدم لك المنتج صادق معاك أو غير صادق، أنت كمالك أو استشاري أو مقاول لازم تقوم بفحص المنتج بنفسك، ودي حاجة بسيطة جدا تقدر تعملها. النهاردة احنا بنسلط النار على ال A2 وبنسلط النار على ال B1 وبنسلط النار على ال LED، والثلاثة متوجهة عليهم نفس النار ونفس قوتها. زي ما انتم شايفين ال LED ما كملش معانا دقيقة وبدأت تمسك فيه النار، لأن الحشوة الداخلية عبارة عن LED بولي إيثيلين بلاستيك صافي غير مقاوم للاشتعال، وبدأت تنزل منه نقاط ملتهبة، دي اللي بتؤدي إلى الاشتعال وإلى انتشار الحريق. طبعا أنا هضطر أفصل عن ال LED قدامكم دلوقتي ونشوف مع بعض هل النار ماسكة فيه ولا لا. زي ما انت شايف النار ماسكه في المنتج وبدات تتساقط منه نقاط مشتعله. طيب النوع الثاني اللي هو البي 1 اللي هو فيه حشوه ال LED مع البي 1، نقفل عنه النار ونشوف ايه اللي بيحصل معاه. ما بينزلش من البي 1 نقاط مشتعله زي ال LED، ولكن لو النار استمرت لفتره طويله هي ماسكه فيه زي ما انتم شايفين، اذا ده غير مقاوم للحريق. بعد فتره معينه تكاد تكون اطول من ال LED بشويه هتمسك فيه النار وتؤدي الى اشتعال المبنى. لو احنا بعدنا النار عن ال A2، وده بقى هنا المفاجأة بتاعتنا، لو بعدنا النار عن ال A2 ما بتمسكش فيه النار، ولو قربنا منه تاني هتلاحظوا حاجة غريبة جدا. هتلاحظوا ان الألمونيوم اشتعل، الألمونيوم نفسه اشتعل وانصهر قبل انصهار الحشوة الداخلية. ودي المفارقة الغريبة عندنا النهاردة، ان احنا حصري انتاج ال A2 داخل مصنع ألواح الخليج. لو بعدنا وشفنا تاني وعملنا زوم اكتر هتلاقوا النار ما بتمسكش في ال A2، بتطفى، وفي نفس الوقت ما بينزلش منه نقاط. وزي ما شفنا دلوقتي بعد الاختبار الألمونيوم في ال A2 ينصهر. الحشوة الداخلية عبارة عن بودرة، مواد طبيعية لا يمكن تمسك فيها النار. مع مصنع ألواح الخليج تكنوبوند دائما أنتم في المقدمة.